حبيب، شو عم تعمل؟ عم حضر ارواح. كشف لي. شو ها؟ شوف لي هاي للبوظه حبيب، شو رايك؟ ايه بعرفها. شو؟ نوصي عليها من الصين نجيبها للمحل. لك ركز بالفيديو هلا. حبيب جيب لك اياها من هون من الشام اساسا، اصلا وصيت عليها، انت كثير قديم كثير قديم. ليك والله حاسس عم تضحك علي. انا انت ضحكت عليك، بس سؤال والله العظيم انت دائما بتظلمني. اطلع على الدرج ولا السلام عليكم؟ الدرج اسرع. okay، نحن ببرج دمشق، السعر اكيد رح يكون في سعر للعالم اللي موجودة على الصفحة غير سعر العالم الثانيات، ورح نعطيكم اسعار ما لها موجودة. مثل ما قلت لكم هي بتشتغل انفرتر، بتسحب قديش قلت لي؟ 1.4 امبير. 1.4 امبير. جربوها والله كثير ظريفة، يعني ممكن تاخذوها لمحل كمشروع بما انه دنيا صيف، او تاخذها للبيت انت عندك دغري بسرعة، يعني خلال 50 ثانية ممكن انت تاخذ بوظه دغري مباشرة. يعني هي مشروع تجاري صغير براس مال خفيف. طيب. ومربح جدا. السلام عليكم. عليكم السلام.